استاذ محمد، شلون شفت التعامل ويا الفنان القدير استاذ سنان العزاوي؟ تحياتنا له اكيد، شلون كانت هاي التجربة؟ طبعا تحياتي للاستاذ سنان. بالبداية هو يعني كنت نقول شلون انه راح اتعامل وياه وانه صعب التعامل وياه؟ لا بالعكس، غير كلش عن الصورة اللي انت تشوفها، انه عن الطابع او الانطباع الاول اللي انت تشوفه عنه. شوي من اول لقاء شوي حوار صار بيناتنا، لا يعني ذوب كل الاحساس اللي انا كنت احسه وانه شلون راح اتعامل. شنو الاحساس اللي كان بداخلك؟ صعب اتعامل ممكن وياه؟ انه ممكن يكون جاف شوية وياي او منعزل او شيء، لا بالعكس، اريحي، محبوب، محترف، ملتزم، يعني يحب يرتجل، وهذا اللي ساعدني هواية، وهذا الشيء اللي انا احبه من انا اشوف ممثل قدامي يرتجل اني افرح، فيفتح لي مساحة اكبر بالمشهد، فحبيت هذا الشيء، وطبعا اوجه له تحية من خلال شاشة. تحياتنا اكيد. كان ينصحك بالعمل؟ يقول لك اكو مثلا ياشر على مواطن الخلل 1 2 3 انه سوي هاي لا سوي هاي؟ لا، طاني ملاحظة واحدة بس اللي هي بمشهد من المشاهد كان tone الصوت تغير بين قطعه وقطعه، فقال لي بس هاي ركز عليه، قلت له تمام. يعني استفاديت؟ طبعا طبعا طبعا، استاذ هو بالنهاية. اكيد دائما يعني هم الاساتذة احنا دائما يعني نتعلم منهم، ويقولون مرات احنا المعلومات اللي نعطيها عمرها سنوات، لان احنا على اعتبار خضنا في يعني مشوار طويل بهذا المجال.